مساء الخير والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. جبت لكم الوصفة تاع اليوم، وصفة يعني حلوى معسلة نخدموها بالسميد، يعني تشبه تقريبا ما هو مقروض ما هو مبسس. اروحوا نشوفوا كيفاش نخدموا هذا الحلوى تاعنا المعسلة. نبداو على بركة الله، بسم الله. أول حاجة هنايا عندي 3 كيسان تاع السميد يكون متوسط، semoule moyenne. أنايا عبرت بالكيلة هذه اللي هي الكاس اللي يرفد 240 مليلتر. نتوما عبروا بالكاس اللي كاس ولا فنجال ولا بال bol تاع الحريره، شوفوا نتوما على حساب الكمية اللي راكم باغينها. درت الكاس الاول، الكاس الزاوج، والكاس الثالث. انا دائما السميد ولا الفرينة دائما نغربلهم، ما تحصوا تصيبوا فيها شعره، ما تصيبوا فيها حاجة. المهم نزيد هنايا نص كاس، نفس الكيله اللي نعبروا بها اللي نبداو بها نكملوا بها، نص كيله تاع فرينه. نخلطوا مليح المقادير، نزيد شوية تاع la vanille، ونزيدو شوية تاع الملح باش هذه الحلوة تاعنا ما تجيش صامته، ونزيد على راس المغرف تاع la levure كيما هكا هكا، ونخلطو كاع المقادير الجافه. ونزيد هنايا كيله تاع كاوكاو ومحمص ومطحون، رايح للرطب شوية ماشي للخشين، يعني كي نطحنوه شوية يكون رقيق، ونخلطو معاهم. يعني هذه ما فيها لا عقده لا والو، يعني ما نديروش الحشو. ونزيدو هنايا عندي نص، ماشي نص كاس الا ربع تاع المارغرين ذايبه وبارده، ونزيد نكملها بالزيت. سمعنا تولي عندنا كيله تاع ليدام، تقدروا ديروا زبدة ولا مارغرين ولا، ونبسو مليح هذوك المقادير تاعنا، لا ما نديرو لا سكر لا والو كيما راكم تشوفوا. هذه الحلوة راني شفتها بزاف، راهم يديروها في دايرة ترند في التيك توك. شفت شحال من وحده دايرتها، كاين اللي دارتها بالكاوكاو، كاين اللي دارتها بالتمر الغرس. بغيت نديرها كيما هكا، شفت شحال من وحده خدمتها كيما راني ندير فيها هنايا. يعني هذه للامانة بغيت نجربها، وجات بزاف بنينه طرية، يعني تشربوا بها قهوة ولا لاتاي ولا حاجة يعني اقتصادية. انايا من بعد نجيب un sachet كيما راكم تشوفوا هنايا، دخلت مليح داك السميد مع داك ليدام، ونخليها تريح تقريبا ربع ساعة. انايا بعد ما فاتت ربع ساعة نحسوا بلي هذاك شغل السميد تاعنا شرب هذاك ليدام. نجيب انايا الكاس تاع الماء، درت انايا كاس الا ربع هكا تاع الماء، ولا ديروا نص كاس ماء نص كاس ماء زهر. ولا كان عندكم الماء زهر هكا خفيف ما فيش يعني موج قاطع، تقدروا ديروا كاع ماء زهر. هذا ما كان، درت نص نص. وهنايا على حساب درجة الامتصاص تاع السميد، كاين ما يديكم كاع هذيك الكيله اللي هو الكاس، وكاين قد ما تخلو من عنده منو ربع. المهم هنايا شوفوا راني مبسس غير بصباعي كيما هاك، نبدا نشمخ فيه. كيما هاكا نوريكم، معناتها غير بصباعي تشمخوه. وكل مرة نزيد شوية، كل مرة نزيد شوية. كما تشوفوا راني ندير غير بشوية باش ما يغلبكمش وما يجيكمش جاري، خاطر مادام تكثروا له الماء بزاف ومن بعد كي تقلوه يجيكم يابس، تنقصوا الماء كنا في المقله يتحلكم كيما هكا. شوفوا هنا هذاك ما درت شوية تاع الماء، ومن بعد نغطيه فيني كيس بلاستيكي ونخليه يريح فيني تقريبا ربع ساعة. هنا بعد ما فاتت ربع ساعة شوفوا هنايا تحسوا باللي شرب، شوفوا كي شرب هذاك الماء. نعاود نحله ونبدا فيني نزيد فيه شوية هذيك تاع الماء اللي راه باقي لي. راكم تشوفوا الكاس راني مخليته على جهة، ونبدا نزيد غير تاني غير بشوية، déjà راه شارب الماء، ما تكثروش الماء. فاني غير هكا بصباحكم حتى اللي يتلمد. هنايا نبدا نلمدها فيه غير بشوية، ما تعجنوش حتى تعجنوه عجين اللي يروح لهذاك التبساس تاعو. هاي كيما هكا حتى تحسوا ديك العجينة دارت لكم، يعني تقدروا تشكلوها. كل مرة ناكد لكم ما تعجنوش بزاف، هكا قد ما نلمدوه وتعرفوا بلي راه شارب الماء نحبسو. هنايا نجيب كيس بلاستيكي درتو على ال plan de travail، ونجيب هنايا قد الكمية اللي تبداو تصنعوا بها. انا درت غير بشوية كيما هاك، وتقطع لكم كمية لاباس بها. اللي صغرتوا الحبة تقطع لكم بزاف، ولا كبرتوا الحبة راكم عارفين. هنايا نجيب هذاك الحربوش، وذاك الحربوش هاكا نبسطه بيديا، يجي هابط تقريبا سنتيمتر ونص هكاك، 1 centimètre et demi كيما هكا. وهنايا العرض نتوما تحكموا فيه، والطول نتوما تحكموا فيه كيما راكم تشوفوا. كل واحد وكيفاش يبغي الحبة تاع الاخر تاعو تجي كبيرة ولا صغيرة. نجيب انايا coupe-pâte هكا نسقم بها، نقلع هذوك les extrémités منا ومنا، ومن بعد نشوف هنايا الحبة كيفاش دايرة، نديرها غليظة ولا رقيقه ولا، ونشوفوا هنايا نقطع كاع كيما راكم تشوفوا. ما ديروهاش طويلة بزاف باش كي ديروها في المقله ما تتحل لكمش ولا ما تنقرض لكمش في المقله. كيما هكا شوفوا الحبة معبرة، ما هي كبيرة بزاف ما هي صغيرة، قد الاصابع تاع اليد. وانايا درت لها شكل كيما يديروه. انا بغيت نديرها بال coupe-pâte، من بعد حسيت ال coupe-pâte غبنتني، هنايا بالخدمي احسن. ها شوفوا شرطها هكا خطوط مائلة، ومن بعد نديرها بالعكس كيما هكا. هذا مكان. ومن بعد هنا نديرها plat حدايا، نستف كاع هذوك الحبات في ال plat، ومن بعد ندخلهم في الفريجيدير، نخليهم قد ما يحكموا رواحهم شوية باش كي نقليهم ما يتفتوا لي ما والو. ولا راه الجو déjà راه بارد، حطوهم غير فما فوق ال potager وخليهم يريحوا تقريبا ربع ساعة ولا le temps اللي ديروا المقله تاعكم تاع الزيت تحمى. شوفوا انا راني خليتهم ريحوا. درت ال plat الاول و plat الزوج. درت هنايا عيونه المقله تاعي، درت فيها شوية تاع الزيت ونخليه يحمى مليح، ومن بعد نقصت له. ما ديروش الزيت تكون حامية بزاف، غير يحمر لكم ويبقى خضر من الداخل، ومن بعد كي يقعد يصوف لكم انه يكون موش طايب. كيما هكا نبدا نحط هكا في الحبات غير بشوية، والغاز راني منقصت له، ماشي كاع ناقص وماشي كاع زايد، متوسط. هكا وما تحركوش الحبات، ما تقدروش تحركوا فيهم باش ما يتحلولكمش في المقله. انا راني ندير لهم غير في البلاص، دوك نجيب فرشيطه ندير لهم غير البلاص باش نقلي هذوك الحبات. هكا ونخليهم ما ندورش كاع بيهم حتى يطيب، نحسها بلي طايبه. وديت لي هذيك التحميره من تحت، يعني الا ما بغيتوش ديروا في المقله تقدروا ديروا في طاوه، عمروها بالزيت باهي كاع هذاك الحبة تاعنا تغيس كاع في الزيت باش من بعد ترفدوها direct. انا كان عندي شوية زيت ناقص كيما هكا، حسيت بلي هذاك الزيت ما حمارليش من الفوق، اني قلبته كيما هكا. شوفوا كيما تقلبوش تقعد كيما هكا، تقعد على حالها ما تنقرض لكم ما والو. هكا قلبوها غير بشوية، تدي التحميره يعني تقريبا دقيقة برك، ما تحمروهش بزاف يجي حمر وما تخلوهش ابيض، يعني يجي دوغي كيما هكا مع العسل. من الاحسن يكون بارد، وتزيدوا له غير مغرف ولا زوج تاع مازهر كيما هكا. شوف ما يتحل ما والو، ونطفيه direct في العسل تاعنا. انا جبت هذيك الكيمو هذيك تاع البطاطا احسن، هكا تكثر لي مليح الزيت، انه بالفرشيطه نخاف تنقرض لي الحبة ولا كيما هكا. نقطرها مليح في الزيت ونحطها في العسل هكا، ونزيد نكمل كاع هذيك الكمية اللي دارتها لي، كمية كاع هذيك نقلوها ونعسلوها. هكا كما قلت لكم، ونزيد نكمل كاع الحبات اللي عندي نكملهم بنفس الطريقة. هذا هو الشكل النهائي بعد ما عسلته، حطيته في طبق التقديم. شوفوا كي يجي هايل، يجي شباب بزاف ويجي طري، وتشموا فيه ديك الريحة تاع المازهر، surtout كي كان يتقلى يا سلام. امنوني شوفوا ما تعرفوه لا مسس لا ال goût هذاك تاع الكاوكاو مع العسل، تحسبوه بقلاوه، ما تعرفوه مقروض، يجي بزاف بنين. شوفوا كي يجي معسل حتى للداخل، طايب من الداخل بنين. ان شاء الله تجربوا الوصفة، وصفه اقتصادية ما فيهاش بزاف الصوالح، جيبي غير السميد وارواحي ديري كيما درت انايا. ان شاء الله نكون لو كان فتكم غير بحاجة خفيفة. بقاو على خير، مع السلامة.